أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده يحسب أن ماله أخلده أن ماله أن ماله أخلده أخلده كلا لينبذن في الحطمة كلا لينبذن في الحطمة حطمة حطمة. وما أدراك ما الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة التي تطلع تت- على الأفئدة التي تطلع على الأفئدة التي تطلع على الأفئدة على الأفئدة على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة في عمد ممددة. अब जब घर से निकले तो ये दुआ पढ़ेंगे। जब घर से निकले तो ये दुआ पढ़ें। बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु بسم الله توكلت على الله على الله لا حول ولا قوة لا حول ولا قوة إلا بالله إلا بالله. بسم الله توكلت بسم الله توكلت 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 على الله على الله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله.